أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فعن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي في الشمائل بإسناد صحيح. غريب الحديث لجوفه أي لصدره وداخله، أزيز المرجل أي غليان القدر. فقه الحديث: جواز نقل صفة الخاشع الذي يقتدي به الناس ليتأسوا به، كما نقل هذا الصحابي الجليل عبد الله بن الشخير صلاة النبي صلى الله عليه وسلم وبكاءه للأمة. على قدر علم العبد بربه، على قدر خوفه منه سبحانه وتعالى، كما قال صلى الله عليه وسلم: أما إني لأتقاكم لله وأخشاكم منه. وكما قال تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. الخوف من الله من صفات المؤمنين، كما قال تبارك وتعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وكما قال سبحانه عن حال أهل الجنة قال: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. في الحديث بيان لما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم من كمال الخوف من الله عز وجل، علما بأن الله سبحانه غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. برغم ذلك كان يقوم الليل حتى تتورم قدماه، وكان يبكي حتى يبل لحيته ويبل الأرض، كما روت السيدة عائشة رضي الله عنها. وكما روى عبد الله بن الشخير في هذا الحديث أنه سمع صوت النبي صلى الله عليه وسلم ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء. وهذا دليل على كبير علمه صلى الله عليه وسلم بالله ومعرفته بقدرته، وعلى قدر ذلك يكون العمل، كما قال صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا ولضحكتم قليلا ولما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله بالدعاء. من ظهرت عليه أمارات الخشوع لا يعد مرائيا ما لم يقصد ذلك، فإن ظهر هذا رغما منه فهذا لا نحسبه ولا نعده من أهل الرياء. البكاء في الصلاة لا يبطلها ولا يخرج صاحبها عن الخشوع، بل هو أمارة على ذلك، لكن على العبد أن يكتم بكاءه ما استطاع، فإن غلبه فلا يؤثر في صحة صلاته، والحمد لله رب العالمين.